بسم الله. أول حاجة، لا تصنع غذائها بنفسها، هل هي النباتات ولا الحيوانات؟ شباب، الحيوانات. برافو عليكم. طبعا اللي هي الحيوانات، لأن النباتات كائنات منتجة تصنع غذائها بإيه؟ بنفسها. خلاص. طيب، يعني الحيوانات بتهضم الغذاء بقى ولا وتحوله يعني إلى مواد بسيطة، ولا بتصنع الغذاء؟ تهضم. تهضم الحيوانات غذائها وتحوله إلى مواد بسيطة وكمان تتحرك. طيب، مخلوقات حية عديدة الخلايا، هل هي الأوليات ولا الحيوانات؟ الحيوانات. تمام جدا، يبقى ليه الحيوانات. طيب بعد كده، معظم خلايا الحيوانات لها نواة وعضيات تسمى يعني حقيقية النوع. اللي لها نواة داخل الخلية، ولها غشاء بلازمي بيحيط بها، بتسمى ايه؟ بتسمى حقيقيات الايه؟ حقيقة النوع. او حقيقيات النواة.